ربنا الاشتياق لصوت أذان فجرك يا عراق أسير مواجعي وعلى ضفافي لموج الشوق جمر واحتراق أنادي والنداء له نشيج ولسمك في النداءات اختلاق إلى الله الشكاية من جراح غزيرات وهم لا يطاق أحن إلى مساجد تحتوينا وتكبير الأذان لهم طلاق إلى دار تحن إلى صبانا ويسأل عن طفولتنا زقاق وأسماء تدور ببال عمري لها في ساحة الذكرى سباق وجوه ليت يغمرني شذاها ويطفئ نار شوقينا عناق تناوشت الضباع ديار أهلي ومن ذل الهوان المرذاق تراب الأرض قد ضم الغوالي ضحايا دون ما ذنب تساق وقيد الأسر قد أدمى رفاقي ولا محيا إذا عز الرفاق عيون الأرض تشخص في دمانا وتعلم أنها ظلما تراق يمر على الثكالى ليل ظلم تنوء به السماوات الطباق فتلك عفيفة بالبحث تشقى على زوج يغيبه الوثاق تصارع ذل سجان لئيم وتدفع بالأسى ما لا يطاق طعام صغارها صبر ودمع وبوح نشيجها المر اختناق أبوي أبوي سبع سنوات في السجن استعجلت لبيت أشوفك غريب الدار أضنى الاشتياق.